أزول فلاون نيتما يسما، أزول مقران، مرحبا إسوان، ان شاء الله تيليم لاباس. Je pense que عجبتكم la chanson, hein. C'est une chanson chaoui, donc voilà, plusieurs personnes aiment cette chanson-là. C'est pour ça que à chaque fois je la passe. Donc j'espère que les gens qui aiment bien cette chanson, hein, الهوا ودرار, hein, Inès, Inès Salima, Argdan Nirer. Alors maintenant, il fait nuit, on ne peut pas jouer, hein, on va laisser jusqu'au lever du jour, إن شاء الله, hein, si vous voulez qu'on va jouer, il n'y a pas de souci. Allez, تحية كبيرة إلى أحبابنا اللي كيبعثوا لنا des commentaires واللي à chaque fois يسلموا علينا، ما نسيتكمش، يعطيكم الصحة، merci beaucoup, continuez à me suivre, continuez à m'écrire. إن شاء الله أحبابي اليوم اللي سافروا إن شاء الله يكونوا وصلوا بخير وعلى خير. Donc قلت لكم bon voyage، ان شاء الله تكونوا وصلتوا ان شاء الله بخير وعلى خير. Tout le monde، الناس اللي كتبوا لي كاملين، donc يعطيكم الصحة، continuez à me suivre, merci beaucoup, merci beaucoup Khadija pour tes commentaires، يعطيك الصحة، merci, merci, mille merci, mille merci. Alors c'est un والله غير je suis fier، يعني يكون عندي ناس pas يعني vraiment des يعني ناس اللي يتبعوا فيا مش بزاف، mais كيما قلت لكم la qualité، نحب la qualité, la quantité ما عندي ما ندير بها. Donc لاش تيكونوا 10 والله غير خير من 1000، يعني والله vraiment حبابي وصحابي والناس اللي تكتب لي vraiment والله غير يعني يعطيكم الصحة، merci, merci mille fois. Aujourd'hui, bien sûr, nous sommes le lundi 17 janvier 2022, il est exactement 19h50. مرحبا بكم. Le sujet نتاع اليوم اللي راح نهضر عليه، كيما قلت لكم قدام خطره يكلموني الناس، وكي يكلموني في النهار نقول لهم ونوعدهم باللي ان شاء الله نهضروا على le sujet هذا. Quoique هاد le sujet نهضر عليه نهضر على ال football، وانا البارح ما j'ai pas vu la rencontre تاع الجزائر مع كيف اسمه، لعبوا مع وقيله مع je sais pas ايه مع من البارح، مع واحد la Guinée وقيله، la Guinée، وقالوا لي باللي ils ont perdu 1-0. Donc voilà, c'est le football comme ça, parfois الواحد يربح و parfois واحد. Bon, c'est une défaite sportive, hein, donc c'est pas vraiment une grande défaite. Et ben هذه هي، ساعة يربح الانسان ساعة يخسر. المشكل اللي ما تقبلتوش انا واللي تكلمت مع اصحابي ومنا ونعدت لهم البارح واليوم ثاني preuve à l'appui باللي الجزائريين مساكن ولاو كامل داعش، والله ولاو كامل داعش يا ناس. قلت لكم الخطره اللي فات، قلت لكم باللي والله الناس مسؤولين نتاعنا هذا يتحملون مسؤوليه كبيره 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 في la société algérienne qui a été complètement islamisée, complètement islamisée. عقبنا من l'islamisation الهيت، دوكا ولينا دخلنا ندير له كيما قال واحد، دخلنا راح نوليو، راح تولي الجزائريين كل مشعوذين. يعني كنا نضحكوا بكري على les Africains كي ضلوا يديروا هذوك الفكير هذوك نتاع السحور هذو كيما يقول الانسان، ومع كيعيطوا لهم هما الفكير هذو. والصبح دوكا الناس حنايا حتى في التلفزيون والله غير يعني vraiment c'est n'importe quoi، والله العظيم ça fait pleurer, ça fait rigoler, ça fait والله العظيم c'est incroyable, c'est incroyable. رجعت الجزائر للدرجه هذه اليوم، اللي اليوم مازلنا نهضروا حنا واش يقولوا بهذا الحوايج هذو نتاع السحور وما نعرف واش هو، ولازم نديروا الرقيه ولازم نديروا با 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 با. C'est grave، والله غير c'est grave، والله العظيم ما زلتوا تمنوا في هذا الشيء هذا، وما زلتوا اليوم حنا 2022, en 2022 نلعبوا بالون نخسروا نروح قال لهم بلا سحور. Excusez-moi. يا اخي حالة يا اخي، يا اخي والله العظيم يعني vraiment n'importe quoi. يا اخي الحالة هذه، c'est quoi ces trucs-là؟ نخسروا بالون قال لهم بين السحور، كنا نسمعوا بها بكري هذه نتاع اللي خانوا سعد ويقول بيا السحور الليبية، حتى دركا ولينا دركا نخسروها ماتش قالوا والله غير سحرونا. واليوم الناس بهم صح، وقال لك راهم وجدوا طياره باش يمشوا فيها، باش يمشي مع قداش 40 سحار ولا 40 بوشعوذ ولا ما عرفت واش يسموهم هذو، ولا 7 ما عرفت قداش 40 راقي. حتى قال لك من فرنسا واحد كانوا اخرين. الجزائريين قال لكم يوجدوا باش يروحوا للكاميرون، رايحين داو القراعي تاع الماء هذوك ما عرفوش هو، رايحين باش يرقيو les joueurs. Mais vous êtes des malades يا ناس، mais vous êtes des malades. والله يا جماعة اللي responsables على ال football، والله لو يعني بخستو بينا، والله العظيم غير بخستو بينا يا ولدي. غير خسروا وروحوا tranquille، يرحم والديكم. خليونا من هالبالون هذه، ما عندها ما تجيب. وش هو البالون هذه؟ C'est quoi cuir تجرو في عقابان، cuir تلحوه في les filets، وكي عاد الناس يعني الجزائريين كل متبعينهم كيما قال واحد. خليونا من العقليات هذه. Ballon c'est un sport يا ناس، اليوم تربح غدوه تخسر، غدوه تربح غدوه تخسر. ماشي هذه العقلية تاع هو بهم ما نعرفوش هو، ونديو لهم الماء والناس كله يهتزوا في التلفزيون ويحكموهم الناس في التلفزيون. والله غير يعني vraiment كارثه، والله غير كارثه. ولينا اكثر من الكحالش حنا دركا، نروحو نديرو الرقية يا خي حاله. Mais c'est pas vrai، mais c'est pas vrai. باك نسمعو شوية هكذا، ها هو واحد راقي كيما قال واحد ناوي يروح ياكل الخبز مسكين، يعطيو 2000 فرنك ولا يعطيو له ما باليش بها، ياكل على الخبز يسبب الانسان. معليش يا سيدي، كيما قال واحد صبحت اليوم officiel يا صاحبي. وش هي العقلية هذه؟ وش ولاو الناس officiel يهضروا باللي راهو هذا ما عرفوش هو، ما عرف شكون سما روحو هذا. جاي نشوف فيه، قلت والله العظيم قتلني بالضحك، والله العظيم قتلني بالضحك. قال لهم راني نستنى برك في الطياره، نستنى في البي برك باش نركب نروح. يا اخي حاله. Mais جماعة انتم واش بكم هذا؟ شفتوا كيفاه لاحظت الجزائر يا الناس؟ شفتوا كيفاه دوكا الناس تقرا في العلم، الناس راهي طلعت للقمر، الناس راهي قاعده. راكم تشوفوا ال vaccin هذا كيفاش الناس يجري على تلقى ال vaccin، الناس راهم يجريو كاش ما يلقاو ولا فيف فاش يقولوا في القمر، راهم ils sont en train de prospecter، راهم يديروا باش يهربوا يخليونا حنا في الارض لهنايا، وحنا مازلنا نخش البيت الماء، سمحوا لي بالكلمة هذه، ب les toilettes، est-ce que نخش برجلي اليمنى ولا باليسرى؟ Est-ce que كي ناكل باليسرى est-ce que يجوز ولا يجوز ولا لا يجوز؟ سبحان الله. والله غير لو كان نحيو كلام الجزائر ما نبخسوش بها. والله انا نقترح على المسؤولين ينحيو كلام الجزائر هذا، يخليوه في المتحف ولا ما نعرفواش، ونديروا اسم اخر للبلاد هذه، قال بلاد يجوز لا يجوز. هذه هي وخلاص يا سيدي، نسميو روحنا بلاد يجوز لا يجوز. إيه ابن عمي، mais c'est pas possible. انا والله je reviens pas يا الناس، انا والله العظيم، والله tout d'abord البارح والله الماتش je l'ai même pas vu. على بالك وانا الناس تعرفني تاع خنشله، ils me connaissent. انا والله العظيم j'étais un fervent واش يقولوا كيف sportif و un fervent supporter تاع l'équipe nationale ونتاع l'USMK ونتاع l'USMA d'Alger ونتاع حمراء ولا l'USMA عنابه ونتاع l'Entente. والله كنت انا كيما قال واحد من ال football هذا ما نخليش. Mais شفت انا اليوم بلي football ما عندناش football، on n'a pas de football. روحوا شوفوا الناس اللي حاكمين ال football في الجزائر باش تشوفوا. شوفوا même عندنا حتى حنا المسؤولين تاعنا هذو اللي حاكمين دوكا ال football تاعنا حنا، هذو مسؤولين، هذو كانوا واش يعرفوا في ال football؟ هذو كي راحوا كي جاو الناس نتاع التبزنيس ومنهم منا، قلنا لهم ليكم عاد الناس تبزنس في بيع الماتش، ديال الماتش، les arbitres يترتبوا عليهم في يقولوا في الديار نتاعهم. وهذا الشيء ال sport هذا، c'est quoi ce football؟ هذا هو ال football عنده un charme ال football كي ديروا كيما هكذا. الناس اليوم حاكمين des équipes ما يعرفوش كيما قال واحد، والله لا عندهم لا علاقه، اي علاقة بال sport. C'est pour ça que bon حنا الرياضة هذه c'est واش يقولوا un sport باش الناس كيما قال واحد يخرجوا ينحيوا على بالهم، يصفقوا، يغنيوا. شوفوا اليوم تدخلوا لل 5 juillet ولا تخشوا par exemple للبولوغين، بكري تشوفوا l'USMA، les chants تاع l'USMA، والله العظيم غير عندك les frissons. تخش السياسي par exemple قسنطينه، استاد بن عبد الملك، قبل ما يكون الاستاد الكبير هذاك، نجيو طالعين من اللورا في الاستاد هذاك وتسمع les ovations تاع ال public كيفاه يغنيو le chant هذا كيما ولا نتاع الموك هذا، المولوديه de Constantine، هذيك l'ambiance هذيك، ولا نتاع عنابه، حمراء عنابه، كي l'ambiance نتاعهم هذوك. يجيني اليوم انا قاعدين يغنيو لي على الزطله ويغنيو لي على ما نعرفوش هو. ملي يدخلوا للستاد وما يغنيو على الزطله ولا يطاكيو في الدوله. شي ال sport هذا؟ اي والله عنده الحق القذافي يختار كي يحكم suspendre sport، نحاه 7 سنين وما عرف قداش نحاه. والله يكون انا من المسؤولين، والله غير ن suspendi 10 نتاعو خلاص. اي حبس، واش من sport هذا؟ هذا sport هذا ال sport تاع بيع وشراء، بيع وشراء. ومانيش انا نقولها، هما اللي يقولوا فيها. تحبوا نعطيكم انا الاخر نعطيكم، ولات les matchs دوكا تباع كيما قالوا بقداه ماتش هبطه قداه، ماتش طلعه قداه، ماتش باش ت maintenir روحك بقداه. والناس تطبع على les arbitres ما يحشموش. في l'arbitre في دارو ما يطبطبوا عليه، قال الشيخ voilà انا جبنا لك cadeau، هذا كل باش تربح. هذا هو ال football، هذا هو. شفتوا les équipes تاعنا كيفاش راهم اليوم؟ شفتوا بكري كيفاه كانت les équipes تاعنا، كيفاش كانوا بكري وكيفاش كانوا اليوم؟ المولوديه نتاع الجزائر، المولوديه d'Alger، شوفوا على المولوديه d'Alger واش كانت، شوفوا المولوديه d'Alger واش كانت اليوم، واش صرا لها اليوم المولوديه d'Alger. Mais c'est pas possible. Mais سامحوا لي الناس، نقول لكم الحق، انا ما انا والله العظيم غير vraiment j'étais، والله سمحوا لي، c'est pas possible. والله كان واحد المشكلة من بعد نتكلم عليها في الفيديو الثانيه. والله غير مشكلة كبيره، يعني vraiment الناس اللي قالوا لي تتكلم عليها ومن بعد نتكلم عليها. هذا واحد قاوري مسكين français اللي زوج بواحد الجزائرية مسكين. شوف شوف كيفاش الناس. من بعد نتكلم على هذا المشكل هذا. انا ما على باليش، يعني الناس اللي بعثوا يقولوا بلي هو صرا هو صرا. مراة جزائرية تزوجت ب français، ولدت معاه طفله، ومن بعد هزت الطفلة وهربت حقه حب، وراحت جابت له الطلاق، قالت لك حقه راهو كافر. يا بنت عمي انت يا كافر، علاش تزوجي به؟ انت زوجتي به ودرتي معاه طفله وعازرين الدنيا، ومن بعد الصبح كافر. هو كافر معليش، هاو تهنى منك يا سيدي، هاو تهنى منك يا سيدي، كيما يقول الانسان. بصح ما تهربيلوش بالطفله، ما تهربيلوش بالطفله. على كل حال هذا مش الموضوع نتاعنا، نرجع عليه ان شاء الله في الموضوع الثاني ان شاء الله. والله نهضر لكم على ال football يا ناس. يا ابن عمي دوكا صبحنا حنايا دوكا كنشوفوا لا لا لا، لا كيف اسمه، دخلونا هذا كيف اسمه التعويض هذا في كل بلاصه، في كل بلاصة عاد الناس ابن عم واش ما كناش نعرفوا هالشيء هذا حنا. خلاص يا ابن عمي والله العظيم احنا كنا نلعبوا البالون في لامان وشي او سحور او سحور، والناس تجيب في الماء وتضرب في الشبكة كيما هكذا. وشي الحالة هذه؟ وشي هذا؟ انتم رجعتوا كل des daechistes انتم، سبحان الله العظيم. ومازالت الناس تمن. وقال لك هذا داو بالاحمر، من بالاحمر دوكا جاهم هذا مع كيفاش اسمه هذا السيد هذا اللي من الصباح يديو فيه في ال télévision privée هذو، او يطلب قال لهم راني رايح للكاميرون وباش ال joueurs نتاعنا ان شاء الله نرقيهم. يا ولدي روح تلعب على روحك، يا خلينا نرحم والديكم. الله يا سيدي. الله بخستوا بينا والله العظيم، بخستوا بينا. عاد واحد يحشم حتى يقول شوية الجميع والله العظيم. إيه ابن عمي شي الحالة هذه؟ لعبوا في المغرب قال لك سحرونا، لعبوا يا سيدي حتى في تشاكير سحروكم ولا؟ يا في تشاكير درنا واحد بواحد اخويا، لا غالب كنا نلعبوا مليح. هذوك فيها شوية كيما قال واحد، كان كيما قال واحد une régression ولا حاجة، لا غالب من بعد دوك ان شاء الله كيما قال واحد وكيوليو يشوفوا يعدلوا تاعهم. راحوا المغرب قال لك ربطوهم، ما نجموش يلعبوا parce que السحور وما نعرفوش هو. ياهم جاو في تشاكير، حتى في تشاكير ربطوهم ثاني. يا لعبنا في تشاكير وما غلبناش البوركينا فاقو هذه. ها واش هي الخطرة هذه؟ c'est attendu، انا كنت نستنى فيها والله العظيم. J'ai pas vu les matchs، mais على بالي بلي on va pas faire grand-chose، والله ما على بالي. انا نقول لكم الحق، انا مانيش نستنى باش نديروا حاجة كبيرة، بالك حتى المونديال بالك ما نتاهلوش. ولا المشكل هي اللي غير واش هي اللي غير تاهلنا ما تاهلناش، c'est pas la fin du monde. هذا sport c'est du loisir كيما قال واحد. رانا ماذا بينا صح نربحوا، ماذا بينا نديو la coupe du monde، mais نديوها sportivement، نديوها مالا نديو معنا هذو السحاره هذو، نروحوا نجيبوا الكاس افريقيا من ولا نجيبوا كاس العالم بالسحاره هذه. سبحان الله مازلنا في عهد السحور هذا، مازلنا. ايا الناس نعلو الشيطان يا جماعة، avancez شوية، خليكم من هالعقليه تاعكم هذو. بكري كنا نسمعوا بهاد الهضرة هذه، قال اللي خانوا سعدو يقول سحور الليبيين. يا خويا انت ضربت البالون في الشبكة انت وقريب تدخل الشبكة وحبسوها لك بالسحور ولا؟ يا حتى ولو كان نقول لكم انا، لو كان انا ما شفتش الماتش، mais يقولوا الناس بلي البلوطه كانت داخله ولا ما عرفوش هو، من بعد دارت راحت ولا ما عرفوش هو. حتى لو كان تكون كيما هكا ما تشكوش في السحور، اهضروا على التكنولوجي. يقدروا الناس يحبوا يخسرونا، الناس يكونوا عندهم la technologie، يقدروا يسيروا البالون من بعيد ولا حاجة. Oui هذيك oui نجموا يتورنيوها ما تدخلش، oui ينجموا. بصح avec des بال laser وبفكار نتاع technologie، mais ماهوش بالسحور ولا باش يقولوا. خلينا من العقلية تاعكم هذا. لو كان جاو يديروا السحور هذا، كون جا يدير، يروحوا يجيبوا la Coupe du monde. هاي خلي وين يحبوا يروحوا يديو معاهم السحارين تاعهم هذو، يروحوا يجيبوا الكاس العالم ويجيو. وين ما كانش منها، كلهم يتلاقاو مع البرازيل ولا مع الالماني، دوك الشبكة نتاعو يقطعوها له به بالسحور نتاعو. خلينا من الهضرة هذه نتاع التمسخيرات. والله غير بخسنا بروحنا، هبطنا ال niveau نتاعنا، خلاص خلاص، والله غير هبطنا ال niveau نتاعنا بزاف بزاف. ويتكلموا الناس كيما هذو مساكن. انا اللي يتكلموا هذو المشعوذين هذو اللي يقولوا روحوا نديروا، انا والله ما نلومهم، والله ما نلومهم، نقول لكم الحق، parce que الناس مساكن niveau هابط خلاص، يهضر على روحه. انا نشوف الناس اللي راهي تعقب فيهم في التلفزيون والناس اللي يهضروا عليهم وقال لك رايحين يروحوا، واحد رايح يروح من فرنسا وما قداش 14 واحد déjà مركبوا في الطيارة باش يروحوا للكاميرون. تمنوا هالخرافات هذو تمنوهم انتوما. حاول ما يلعبوش الملاح، خسروا في الامان. قادر تلعب مليح وتخسر ساعات، وين والله غير قادر تلعب مليح وتخسر. حاول كيفاش ما حتى كي غلبنا الالماني حنايا 2-1، الالماني، la grande المانيا هذيك، ما حتى هما يقولوا هم جابوا لنا السحور. يا ولدي خليكم من الهضرة هذه نتاع، والله العظيم غير c'est dégueulasse، والله غير c'est dégueulasse، voilà. اي والله صاحبي c'est normal، كلشي نهضروا فيه، كلشي الا فيها هذا الشيء هذا. normalement ولا غير نكونوا كبار على الشيء هذا. شو الجزائريين اليوم ولاو كيفاش ولاو يديروا، ولاو كيما يخموا بعقلية نتاع les années de braise، كيما قال واحد les années كي كان الذيب يسوق، يهضروا لي بهاد les années هادو نتاع التمسخير هادو، ام سحرونا يا ولدينا على الشيطان، كيما قال واحد سحروك هذا. كي تلعب تربح ما سحروكش، وكي تخسر سحروك. هذا هو بكري، وحنا بكري كي نلعبو كي نخسرو كان l'arbitre، ديما l'arbitre. كي نربحو حنا لعبنا مليح، mais كي نخسرو l'arbitre ولا الريح معاهم، والريح كان معاهم. يا ولدي خلينا من المسخير. ماركيو الكبير، ماركي ثلاثة نتايا، c'est tout، ماركي ثلاثة. وشي تقول لي انا راهم الناس، واحد يقول له ضربوهم بعين، الاخر يقول له ضربوهم، كان العين وكاين السحر هذا، وجاي الناس لهنا. انا ما نعدش نتاع الناس، نقول لكم الحق، انا نحشم نعت الناس واش يهضروا، والله نحشم، والله ما عندي لهنايا بعثوهم لي، mais والله غير سمحوا لي انا ما نهبطش ال niveau نتاعي، انا نهضر نعت حوايج كيما هذو. قال لكم رايحين يروحوا للكاميرون باش يا سيدي ديروا طيارة خاصة présidentielle تهز السحارين تاعنا ويروحوا direct للكاميرون. سيدي يديروا لهم، خلي يروحوا يجيبوا la coupe ويجيو سيدي ونفرحوا هاك الساعه، ونجيبوا la coupe بالسحور ونفرحوا. يا اخي حاله، يا اخي، يا اخي حاله، سبحان الله، normal. mais هذا كل يدل على اننا رانا هبطنا. الجزائر راهي كما قلت لكم رانا مشعوذين، ولينا مشعوذين. هذه هي بكري كنا نضحكوا على الكحالش، نضحكوا على les Africains كي يجيو يديروا هذوك، ما نعرفوش يديروا هذوك الخرافات نتاعهم هذوك، يروح لاخر بحال les bois ما نعرفوش يحط سي وما نعرفوش. يا ولدي واش انا نضحك عليهم كي يديروا كيما هاك، والله نضحك عليهم. مشي يجيني قال لك داروا او ما نعرفوش داروا، ومن بعد الاخر يروح يرش، هز الماء ويرش على هذاك زعما دار الرقية ويروح يرش على les filets، ومن بعد نماركيو حنا. إيه يا اخي حاله، يا اخي، يا اخي حاله يا سيدي. رقيو كاين شي واحد يرومبلاسي تبون، ولا رقيو كاين شي واحد يرومبلاسي الاخر، ما كاينش ناس هذيك كل فريغتي فرغ. ما نتوما تمنوا ال Père Noël نتوما، الله ربي يهديكم، والله ربي يهديكم. Surtout ال ballon صاحبي، surtout ال ballon، ال ballon هذه حاجة تاع كيما قال واحد، c'est du sport، تلعب اخويا اليوم تربح غدوه تخسر، mais c'est pas la fin du monde. حنا برك الجزائريين اللي عاطين لها اهمية اكثر منها، حتى الناس توصل قالت حقه حقه ومات، ومات تفرس فيه وتفرس في عائلته ويموت على رجال ال football. Ça va pas، ينعل والديه ال football هذا اللي يموتوا عليه الناس، سبحان الله. واش تربح انت كي غدوه الصباح انت دخلت في عمرك والديك مساكن خسروا مع كيما خسروك، وش هكاك كيما قالوا علاه يحبس قلبك اخويا، علاه يحبس قلبك؟ ياك تفرج كيما الناس، كيما قالوا تفرح اذا ماركاو، لا غير ماركاو لنا كيما ماركينا لهم، كيما ماركاو لنا حتى هما في الامان. ساعات حنا اللي ماركيو، ساعات هما اللي ماركيو، وخلاص. كيفاش حنا مليح نهار كي جبنا la Coupe d'Afrique. من من مصر وماركينا contre نيجيريا، راه dernière minute، وهذا كلش فيهم مليحه، والاخرين الله يسهل عليهم، وهما كي يربحونا لا لا با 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 السحور. هيا خليونا من العقليه. بالون ما حبش تخش، eh ben ما حبش تخش، ما حبش تخش، ما دخلتوهاش، دخلتوها وخرجت. هي لا غالب كي تمدها انت في يدي الكور لازم صح. لا غالب ستاد كي تقول ستاد ماهوش يعني était impraticable، بصح حتى هكاك ماهيش يعني vraiment vous pouvez pas dire بلي ستاد غير علينا حنا. يا اخي تلعب مع الاخرين، يا حتى الاخرين ستاد عليهم وعليك، c'est la même chose. حتى ستاد اذا مش مليح عليهم وعليك، mais انت لعبت مليح mais tu n'as pas marqué كيما قال واحد. هما ما لعبوش مليح وماركاو finalement، ربحوا بصحتهم وخلاص. donc ما نبقاوش حنايا قال وشي هو هذا، والناس ولات تخمم وقتاش يمشيو هاد السحاره هادو، ما نعرفو شي هو. راح نجيبو دوكا la coupe بالسحاره ولا كيفاش؟ يا سبحان الله، شي العقلية هذه. كيما ندخل نسحرو حتى جماعة les banques هادو، نسحرو كما كان، روحو سحرو الناس اللي عندهم الدراهم، ومن هناك كما كان يعطيونا الدراهم ويجيبوا لنا الدراهم من تسحروا على جهة البف تلوحوها في الشبكه. خلينا التمسخير نتاعكم هذا. والله انا نقول لكم الحق، انا والله من البارح الناس يبعثوا لي حتى الصباح هذا، الناس pardon بعثوا لي قالوا لي راكم تشوفوا. والله العظيم je suis désolé hein، je suis désolé. انا شفت ال niveau تاعنا mais vraiment هبط ضربه واحده، ضربه واحده quand même لهاد الدرجة هذه، ولا الدرجة هذه حتى نوليو نمنوا حنايا هذا الحكايات نتاع شحال هادو الحكايات، حتى او حقا داروا لنا ما نعرفوش هو، داروا لنا السحور باش ما نجموش نلعبوا. هم ربطونا الخطرة اللي فاتت، قال لك ربطوهم في المغرب. يا سيدي ها من المغرب لعبتوا معاهم في تشاكير يا سيدي، ها حتى في تشاكير تربطوا ثاني. هاي نعتونا ولا جهة ما يربطوكمش يا سيدي، نعتونا باش نروحوا نلعبوا سيدي. قال اخويا نروحوا نلعبوا مع في كانش بلاصة باش ما يربطوهمش. ما كانش الناس تلعب مليح تربح، ما تلعبش مليح لا غالب خسرت خسرت. ساعات فيها الحظ، ساعات بينالتي، واحد يتيري ماركي، واحد يتيري ما يماركيش، هذا هو c'est tout. كان c'est tout فيها الزهر، فيها منها في لامان، ما فيها لا سحور لا هذا روح نرقي ولا رقي روحك انت، عالم بك ربي انت ترقي، انت تمسخر بينا انت. روح رقي روحك انت تولي لاباس عليك. انت مديرها خدمة هذه باش مدير بها commerce، تجي تمسخر بينا انت. allez وقيلا نروحو نلعبو خير. هيا شوفوا لنا سليمة، قولها نخرجوا نروحو نلعبو.